Bonjour tout le monde, voici une nouvelle vidéo dans laquelle nous allons voir quelques informations sur la pièce théâtrale d'Antigone de Jean Anouilh. كنتمنى انكم تحاولوا تتبعوا معايا حتى لا فان ديال لا فيديو باش تاخذوا هاد المعلومات هادي لانها راه معلومات مزيانه اللي غادي تنفعكم ان شاء الله في الامتحان الجاي. على بركة الله نبداو بالauteur. Voilà, premièrement, on a l'auteur de la pièce théâtrale d'Antigone. كيف ما قلت لكم في الفيديو اللي سبق بانه ماشي بالضروري خصني نكون عارف لا بيوغرافي ديال الكاتب كامله، لا خصني نكون عارف واحد المجموعه ديال المعلومات محدوده في 4 ولا 5 ديال المعلومات pas plus. Jean Anouilh est un écrivain et dramaturge français. Un écrivain et dramaturge français. Qu'est-ce que ça veut dire un dramaturge? Un dramaturge يعني كاتب مسرحي. Né le 23 juin 1910 à Bordeaux et mort le 3 octobre 1987 à Lausanne en Suisse. Quelques titres de ses œuvres يعني هنا بعض العناوين ديال مؤلفات اخرين ديال جون انوي. On a l'Hermine, Mandarine, La Sauvage, Le Voyage sans bagage. هادو 4 ديال المؤلفات اللي عطيتكم العناوين ديالهم. ممكن انكم يكون عندكم عناوين اخرى ولكن انا عطيتكم باش تقدروا تجاوبوا في الامتحان الجاي ان شاء الله. Deuxièmement, on a le genre littéraire de l'œuvre. Quel est le genre littéraire de l'œuvre? C'est une tragédie moderne. Qu'est-ce que ça veut dire une tragédie? Tragédie جايه من كلمة tragédia. Voilà. Tragédia. شنو هي tragédia? C'est une histoire d'une fin triste. يعني نهاية ذات قصة حزينة. يعني أن النهاية ديال هذه القصة كتكون حزينة. وهذا الشيء اللي عندنا هنا في أنتيغون. أنتيغون كتسالي بالموت ديال 3 ديال الشخصيات، يعني راه هي نهايه حزينه. داكشي علاش قلنا سي اون تراجيدي. بالنسبه لو مو تراجيدي راه هو ضد ديال لا كوميدي. Elle est une pièce théâtrale tragique parce qu'elle a une fin triste. يعني راه هي تراجيك لانها كتسالي بواحد النهايه حزينه. Il s'achève, c'est-à-dire il se termine par la mort de l'héroïne. يعني الموت ديال البطله اللي هي أنتيغون et d'autres personnages نتوما عارفينهم Aimant et Eurydice. Elle est une tragédie moderne parce qu'il n'y a ni acte ni scène. يعني هي واحد التراجيديا اللي هي عصريه وجديده خلقها جون انوي. يعني منين كتحل لا بياس تياترال ما كتلقاش فيها الفصول، ما كتلقاش فيها لي سين. غنعطيكم واحد ليكزامبل اللي هو غناخذوا ونرجعوا لواحد المؤلف ولا مسرحيه اللي كنتو قريتوها في ترون كومان ديال موليير. لا بياس تياترال ديال موليير لو بورجوا جونتيوم. ملي غتحلها غتلقى فيها اكت وغتلقى فيها السن، يعني غتلقى فيها الفصول والاجزاء ديال هذوك ديال كل فصل. وهنا في أنتيغون ما غتلقى لا فصل ولا جزء من كل فصل. فوالا. ندوزو دابا ليبوك دو ليكريتور، يعني امتى تكتبات القرن فاش تكتبات أنتيغون. تكتبات في لو 20e سيكل. لا دات دو ليكريتور سي 1942، يعني العام فاش تكتبات القصة. لا دات دو سا بروميير بريزونطاسيون 1944، يعني كما تتعرفوا بأن أنتيغون هي واحد المسرحية. يعني هنا تم التقديم ديال هذه المسرحية أول مرة أمام الجمهور في 1944. ليبوك دي زيفينمون، هنا غندوزو دابا الإطار الزمني ديال الأحداث، ماشي ديال كتابة القصة، لا ديال الأحداث القصة اللي عندنا في الداخل ديال الرواية. هما هي لونتيكيتي غريك، هذه هي ليبوك دي زيفينمون، يعني العصور القديمة اليونانية، يعني قبل الميلاد ديال المسيح عيسى عليه السلام. Les personnages principaux. Quels sont les personnages principaux? يعني الشخصيات الرئيسية. On a Antigone, Créon, Ismène, je m'excuse, et Aimant. من بعد ان شاء الله غادي نشوفوا العلاقه بين هاد لي بيرسوناج، شنو هي العلاقه اللي بيناتهم، العلاقه الاسريه اللي كاينه بين هاد لي بيرسوناج هادو. لو lieu de l'action، يعني لو lieu où se déroule l'histoire، يعني المكان فين كتدور الاحداث ديال القصه. لو بالي دو تيب، يعني القصر ديال تيب. et Thèbes c'est une ville qui se trouve en Grèce، يعني واحد المدينه اللي كاينه في اليونان. Le registre dominant c'est un registre tragique، يعني هنا كنهضروا على الطريقه كيفاش تيعاود جون انوي القصه ديالو. c'est d'une manière tragique. يعني كيفاش تراجيك، يعني تيخدم
des champs lexicaux واحد الحقول دلاليه بحال مثلا لو champ lexical de la tristesse يعني الحقل الدلالي ديال الحزن خدم لو champ lexical de la mort يعني الموت لو champ lexical de la douleur يعني الالم لو champ lexical de la souffrance يعني هادو كلهم عندهم علاقه بالحزن. Les indications temporelles à 4 heures du matin يعني في الربعة ديال الصباح Antigone دارت المحاولة الأولى باش تدفن خوها à 4 heures du matin la première tentative à midi la deuxième tentative يعني في الظهيرة دارت المحاولة الثانية à 5 heures la fin de la pièce théâtrale يعني في الساعة الخامسة صارت المسرحية. ندوزو دابا لو dénouement. اشنا هو لو dénouement؟ لو dénouement هو لا فان دون بيس تياترال يعني النهايه ديال المسرحيه. النهايه ديال المسرحيه كنسميوها لو dénouement. Voilà, c'est quel est le dénouement de la pièce théâtrale d'Antigone? C'est la mort d'Antigone, Aimant et Eurydice. يعني هنا أن النهاية ديال la pièce théâtrale d'Antigone هي الموت ديال Antigone و Aimant Eurydice la mère ديالو. يعني هنا كتبان لنا بأنها راه نهاية حزينة. داكشي علاش قلنا راه هي تراجيديا. Le prologue. Le prologue, c'est un personnage hors la pièce théâtrale. Le prologue هو واحد الشخصية اللي خارج القصة يعني ما عندهاش علاقة بالمسرحية. أشنا هو الدور ديالو؟ Son rôle est seulement présenter les personnages, le cadre spatio-temporel et les événements de la pièce théâtrale au lecteur. يعني الدور ديالو هو présenter يعني أنه يقدم الشخصيات يقدم الإطار الزمكاني ديال القصة ويقدم الأحداث للقارئ. شوفوا دابا لي تيم اشنا هما المواضيع اللي عندنا في لا بيس تياترال دونتيغون. عندنا لا سوليتود يعني الوحدانيه، لو بونور يعني السعاده، لونفونس الطفوله، لو دوفوار الواجب. لا فونكسيون دو كور يعني اشنا هو الدور ديال لو كور. لو كور راه سي لان دي بيرسوناج دو لا بيس تياترال، حتى هو راه واحد الشخصيه رئيسيه ديال واحد الشخصيه في القصه. il représente l'opinion publique et le peuple de Thèbes يعني هو تيلعب الدور ديال الرأي العام والشعب ديال تيب، الشعب ديال هذيك المدينه ديال تيب اللي كريون هو الحاكم ديالها. lien entre les personnages يعني شنو هي العلاقه اللي كاينه بين لي بيرسوناج. on a Antigone c'est la fille d'Oedipe يعني هي بنت أوديب. la nièce de Créon يعني بنت الاخت ديال كريون. et la fiancée de Aimant يعني الخطيبه ديال Aimant. Créon est l'oncle maternel d'Antigone. Créon هو الخال ديال أنتيغون يعني ملي تنقولوا خالها راه هو الاخ ديال الام ديالها، داكشي علاش كنسميوها ماتيرنيل. ملي تنقولوا لونكل باترنيل راه هو العم. et le père de son fiancé وهو نيت الاب ديال الخطيب ديالها. ندوزو دابا لو ريزومي دو لوفر يعني ما نعطيكمش داكشي اللي سباق اللي كان جرى قبل من المسرحيه لانه داكشي ماشي مهم. فوالا بالنسبه لأنتيغون القصه ديال أنتيغون راه هي مجرد اسطوره يعني واحد الاسطوره يونانيه، هي قصه اللي ماشي حقيقيه، سي جوست اون هيستوار ايماجينير. كما تعرفوا بان العصور القديمه اليونانيه خلات واحد المجموعه ديال الاساطير ومنها هذه الاسطوره ديال أوديب. Antigone décide d'enterrer le cadavre de son frère Polynice que son oncle Créon, le roi, a interdit son enterrement. يعني هنا أنتيغون قررت أنها تدفن الجثة ديال الأخ ديالها اللي سميتو بولينيس، ولكن اللي الخال ديالها منع أنهم تدفن هذيك الجثة. ومن بعد غادي نشوفوا إن شاء الله، غادي نوريكم علاش. Pourquoi Créon a interdit l'enterrement du cadavre de Polynice? Voilà la question. علاش Créon منع الدفن ديال الجثة ديال بولينيس؟ Parce qu'il a fait une alliance avec les ennemis de la ville de Thèbes، لأنه دار واحد التحالف مع الأعداء ديال المدينة de Thèbes. علاش دار هذا التحالف هذا؟ Car son frère a refusé de lui laisser le pouvoir، لأن الأخ ديالو رفض أنه يخلي ليه الحكم. داكشي علاش ناض بيناتهم واحد الصراع وناض
بولينيس مشى دار واحد التحالف بين مع الاعداء ديال لا في دو تيب. لو روا كريون من بعد الوفاه ديال بولينيس قرر كيفاش، يعني ما كاينش كيفاش باش يعاقب بولينيس، واش يدخلوا للحبس واش هذا، لا، لانه مات. اشنو العقاب ديالو؟ هو اننا نخليو الجثه ديالو بلا دفن، نخليوها حتى تخماج وياكلوا منها الحيوانات. Quel accord les deux frères ont-ils fait après la mort de leur père Oedipe؟ كما تعرفوا ان انتيغون كان عندها جوج ديال لي فخير، عندها بولينيس و اتيوكل. هاد لي دو فخير من بعد ما مات الاب ديالهم اوديب اللي كان هو الحاكم، كان هو لو روا، داروا بيناتهم واحد الاتفاق. اشنا هو هذا الاتفاق؟ هو ان كل واحد غادي يحكم عام. que chacun doit régner sur la vie de Thèbes un an. انا كل واحد فيهم غادي يحكم عام. الاول اللي كان هو اتيوكل، يعني فسالت المده ديال الحكم ديالو، جا عنده بولينيس وقال لي خلي لي الحكم، يعني طبقوا داكشي اللي داروا في الاتفاق، ولكن اتيوكل غدر به. داكشي علاش الاخر مشى دار واحد التحالف مع الاعداء ديالو، وفي الاخر قتلوا بعضياتهم. Comment Créon considère Polynice et Étiocle؟ يعني كيفاش هنا لا كيسيون، كيفاش كيعتبر كريون لو روا بولينيس et Étiocle، كيفاش تيشوف كل واحد فيهم. بولينيس est un traître. Pour Créon بولينيس est un traître. بالنسبه لكريون بولينيس c'est un traître، يعني خائن لانه دار واحد التحالف مع الاعداء. Étiocle est un héros. بالنسبه لي Étiocle راه هو واحد بطل. argument d'Antigone. اشنا هما الحجج اللي انتيغون كانت تدافع بهم على داكشي اللي دارت، لانه هي قررت انها تدفن الجثه ديال خوها، و لو روا كريون كان ديجا مانع هذا القرار هذا، ان اي واحد قرر انه يحاول يدفن الجثه ديال بولينيس غادي يتم القتل ديالو، يعني il sera condamné à mort. بولينيس et mon frère. هذه الحجه الاولى كانت تقول بان بولينيس راه خوها. الى لو droit au repos، كانت تقول بان خوها عنده الحق في الراحه. son devoir est d'enterrer son frère، يعني الواجب ديالها هو انها تدفن الاخ ديالها. les anachronismes dans la pièce. alors بالنسبه لي زاناكرونيزم كيف ما قلنا انه القصه كانت تدور في العصور القديمه اليونانيه، ولكن القصه تعاودت كتبات في لو 20 سيكل، عاود كتبها جون انوي في لو 20 سيكل. يعني منين كتبها في لو 20 سيكل هو زاد عليها واحد دي زوبجي اللي ما كانوش في هذاك الوقت، زاد عليها شي حوايج اللي ما كانوش في ذاك الوقت ديال العصور القديمه اليونانيه، بحال مثلا اون كارت بوستال. اون كارت بوستال ما كانش في العصر القديم اليوناني. دي سوندال، يعني حتى لي سوندال ما كانوش. اون روج ليفغ، يعني هنا تنهضروا على احمر الشفاه. لي كارت اللي هي الكارطه اللي كانوا تيلعبوا بها لي غارد ديال لو روا كريون، هادو كيتسماو لي زاناكرونيزم، يعني دي زوبجي اللي تخدموا في واحد في القصه، ولكن القصه الاحداث ديالها كانت تدور في العصور القديمه اليونانيه، وهاد لي زوبجي هادو ما كانوش في هذاك الوقت. لي طون فيربو، نشوفوا دابا لي طون فيربو كي سون utilisés par l'auteur. On a le temps dominant, c'est le présent de l'indicatif. يعني أنه le temps اللي مهيمن في القصة ولا في la pièce théâtrale هو le présent de l'indicatif. Le conditionnel, c'est pour exprimer l'incertitude. يعني ملي تنقولوا l'incertitude يعني عدم اليقين، يعني ملي تنكون عندي واحد الشك لو دوت. فوالا منين تيكون عندي واحد لو دوت كنخدم لو كونديسيونيل. بحال مثلا شي واحد سول الاستاذ علاش مثلا الصديق ديالك ما جاش، غادي يقول لي il serait malade. il serait malade يعني peut-être il est malade، غادي يقول لي ممكن انه يكون مريض. فوالا يعني هنا il serait malade، serait c'est le verbe être conjugué au conditionnel présent. Donc je vous remercie pour votre attention et on se verra Inch'Allah dans une autre vidéo.